شايل خلق بسمار خاف انت ناسي. شايل خلق بسمار خاف انت ناسي، حيل اثبت مني يصير دق على راسي. امين. الله الله. صح هسه رزق شحيح والعند محدود. شوف الالقاء. شاعر مبدع ابو سيف. صح هسه رزق شحيح والعند محدود، بس ما جزاني جاي من تالي الاجود. الله الله الله. لا تنغلب بالراي خل رايك يصيب. لا تنغلب بالراي الراية خل رايك يصيب، دوم الوجيع رخيص عد القصاصيب. اي والله. خرجية خرجية للكلفات تفن فيدك. زين. خرجية خرجية للكلفات فن. تفن فيدك، واطلعني يوم الضيج من تفرغ ايدك. الله الله الله. لو ما كفر والناس ملحد تقلي. شو يصير؟ لو ما كفر والناس ملحد تقلي، درت على بيتي هواي وجه من اصلي. الله اكبر. حي حي انت مو عصات موسى ونطق بيك. حي انت مو عصات موسى ونطق بيك، تنطوع اليد الراد يتعكز عليك. ظل ساحج ظل ساحج على الراس ما يقرص الذيل. ظل ساحج ظل ساحج على الراس ما يقرص ما يقرص الذيل. طبع الحياية تموت من تنسحج حيل. الله الله الله. هواية شكر العوز من عنده ممنون. هواية هواية شكر العوز من عنده ممنون، والرجل على الخوان ايش قد يكرهون. شيخة قبل شيخة قبل عن هاي مختلفة كلش. شيخة قبل عن هاي مختلفة كلش. اللي يبني كان الشيخ مو اللي يفلش. الله الله الله. لو ردنا نحكي وياك طق نحكي ونجيس. لو ردنا نحكي وياك طق نحكي ونجيس، بس للضرورة احكام نتعوذ ابليس. جميل. احسن. البيت لعبد السادة الماجد الجحيش. نعم الله يرحمه. يقول عنك تبت والروح ردتني قوة. خوش. عنك تبت والروح ردتني قوة، وتقل إذا حبيت هم حبه حبه. هو. الله الله. سيد.